مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء مستفيد فيه لليتامى دفاع مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يكفيه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا وغدا وجهه نيرا مشرقا عرش اولا پر رب نے بلایا اپنا جلوہ خاص دکھایا ہے سفارا سب حور و ملک اور غلما خلد سجاتے گئے ایک دوم گئے عرش اعظم پر مہمان خدا کے آتے گئے عرش اولا پر رب نے بلایا اپنا جلوہ خاص دکھایا خلوت والے جلوت والے تم پر لاکھوں سلام قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل